ياخدوا البوبال ويكبوها مرات برات البوبال. أبشع شيء بالبنين بيكبوا زبالة على الطريق. فيك مسيو بليز تساعدنا نثبت البنين لأنه في بوبال وين ما كان، ونساعد العالم ما بقى يكبوا البوبال وين ما كان. عنا بلبنان في كتير زبالة بالطريق، لازم نقولهم للعالم إنه ممنوع نكب شيء بالبحر أما الحيوانات بيموتوا. كل اللبنانيين واللبنانيات زعلانين لأنه يعني ولا رئيس جمهورية ولا نايب ولا حدا منهم عم بيقدر يأمن لنا شيء. نحن كأولاد نحن زعلانين على لبنان، بس منقول كل يوم منصلي للبنان إنه يرجع يصير أحسن وما بقى يكون في سرقة وغلا، كل هالأشياء اللي عم تزعجنا واللي عم تسيطر على لبنان. وين لبنان الأخضر اللي سمعنا عنه كتير وتمنينا صورته الحلوة ما حدا يمحيها؟ للأسف صورته الحلوة استبدلت بهالصور على الشاشات العالمية. ونحن شو عملنا؟ نحن صار لازم نغير كل يلي وصلونا لهون.